اطرح على نفسك هذا السؤال: إذا مت فما هي الآثار التي خلفتها؟ ما هي الآثار الحسنة التي خلفتها؟ وما هي الأعمال التي يجري لي ثوابها بعد مماتي؟ اطرح على نفسك هذا السؤال. احرص على أن يكون لك أعمال حسنة وآثار يجري نفعها لك بعد مماتك، حتى تدر عليك حسنات وأنت في قبرك فتغتبط بهذه الآثار. ونجد أيها الإخوة في الواقع، نجد أثرياء يموتون ولا يخلفون آثارا، لا صدقات ولا أوقاف ولا أي شيء، وربما ينساهم ورثتهم فلا يجعلون لهم شيئا من هذا، وهذا من قلة التوفيق. ولهذا لا يعتمد الإنسان على ما سيفعله له أولاده أو أهله بعد مماته، بل ما دام حيا يحرص على أن يجعل له آثارا حسنة يجري له أجرها وثوابها بعد مماته، يجعل له صدقة جارية، يجعل له ما ينفعه بعد مماته من الآثار الحسنة.